بكم معايا اليوم في فيديو جديد. حبيت نشارك معكم البنات في قائمة المشتريات تاعي، شريتها مؤخرا. حبيت برك نقول لكم البنات باللي راني درت زوج فيديوهات. هذا راح نخصصه باش تشوفوا معايا الحوايج تاع القهوة، وفيديو جاي ان شاء الله راح ندير لكم فيها مستلزمات تاع المطبخ. تفضلوا نشوفوا من البنات كيف كيف. كما راكم تشوفوا هذه السنيوه تاع القهوة عندها 3 les pieds من تحت، شريتها ب 620 البنات. شوفوا كيفاه دايرة الرشمه تاعها كبيرة وافيه تهز لك كل شيء. كما راكم تشوفوا البنات شريت service تاع قهوة وحليب كيف كيف نفس الموديل، شوفوا كيفاش داير. بنات هادو qualité مليحة وال prix تاعهم مليح بزاف، شريتهم ب 280. ال prix تاعهم راهو قليل par rapport مع la qualité تاعهم. زيدوا شوفوا معايا البنات ال service تاع الحليب كيف كيف نفس الموديل، شوفوا كيفاش داير. même كي تحطيه في السنيوه يجي مليح بزاف. شريت البنات معاهم هادو porte-cuillères، porte-serviettes والسكريه تاعهم، هما راهم ماهمش معاهم. شريتهم في 3 هكا ب 175، هما مش تابعين لل service بصح شفتهم شوية يشبهوا لهم شريتهم. شريتهم البنات. شوفوا هاد الصحونه تاع الكاطو الواحد ب 30,000. هادو نفس الموديل مع هادو جايين نفس الرشمه، على بها شريتهم جاوني assortis مع بعض كما راكم تشوفوا. وشريت البنات هذه porte-gâteau فيها 3 pièces كما راكم تشوفوا، هذه هايلة بزاف. même هي شريتها prix معقول بزاف. ومعايا كيفاش داير ثلاثة الصغيرة راهي معايا، même هما جايين نفس الموديل مع هذا الرشمه. هادو البنات شريتهم ب 120. شوفوا البنات هادو شريت هادو الكيسان تاع التاي، même هما هايلين، شريتهم ب 170. كي تحطي فيهم لاتاي يزيدوا يبهاو اكثر من هكا. شوفوا الرشمه تاعهم كيفاش دايرة. ال service تاعهم فيه 6 كيسان تاع تاي. شوفوا هذه السكريه تاعهم تجي معاهم spécial، هاي كيفاش دايرة. شريتهم ب 170 كيما قلت لكم، هايلين هادو. وشريت البنات ثانية كيسان عادي تاع ال jus، هادو شريتهم ب 75,000. même هادو ملاح فيهم 6، هاهم 6 هايلين عجبوني بزاف. كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم البنات، ان شاء الله تنال اعجابكم. في فيديو جاي ان شاء الله.